انا ابتسام الرجال قلتها ونعاود نقولها، مثلا انا ماشي مسلمة، والمغرب كيفرض عليا، كيبز عليا باش نكون مسلمة وباش نتبع القوانين ديال البلاد اللي هما قوانين دايرينهم المسلمين والمسلمات. اذا انا تندافع على حريتي باش نقول بلا انا ما كنامنش، انا مغربية ولكن ماشي مسلمة. وهذا هو ال message اللي كنبغيو نوصلو ملي كنديروا هاد الندوات، كنبغيو نوصلوا les messages شنو هما الحرية الفرديه، شنو هي حرية المعتقد، وهما حرية الفردية زعما اساس حرية المعتقد اساسي. ملي كنهضروا على حقوق الانسان كندافعوا على حقوق الانسان، ما يمكنش ندافعوا على حقوق الانسان ونساو حرية الفردية.